السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة بنة تونس. اليوم راح نعملوا مع بعضنا لوبيا بالزبيب. هيا معايا نشوفوا طريقة التحضير. نحطوا شوية زيت في الطنجرة تاعنا، نحطوا شوية سكالوب، نحطوا البصل تاعنا وخليه يدبل شوي. كي تبل البصل تاعنا شوية نعاودو نفوحو دركا شوية فلفل اكحل، شوية تابل، تابل هو الكزبر مرحي، وشوية كركم. شوية ملح، ونخليهم يطيبوا شوية في الفحات ومن بعد نمرقوهم. شوية طماطم وشوية هريسه عربي. نمرقوها بالمسخون. وهذه اللوبيا تاعنا بعد ما غليناها في الماء وكركم وملح حطوها طيب. ونمرقوها ونخليوها طيب. نتلاقاو نزيدوا لها ورقات رند، نديروهم ما نحطوهمش على الاول على خاطرش تجي مرة، وشوية ثوم، حتى الثوم ما نديروهش على الاول تموت حتى الريحة تاعو تموت، ونخليهم يغليو حتى تقرب الطيب ونرجع. نحطوا لها قرن فلفل ونحطوا لها الزبيب غسلناه نحطوه لها juste دقيقة دركا ونطفيو عليها وطابت اللوبيا تاعنا. هذه اللوبيا تاعنا حضرت. هذه هي وصفتنا تاع نهار اليوم. اذا عجبتكم ما تنسوش الاشتراك.